السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفة بريوش بعجينة حلوة قوي. عجينة طرية وناعمة وهشة جدا، وهنعمله كمان محشي جبنة. وصفة حلوة تنفع فطار او عشاء، طبق لذيذ وسريع. دلوقتي هنبتدي مع بعض ان شاء الله نطبق الوصفة. اول حاجة معايا كوباية كاملة من اللبن الدافي، كمان معايا ربع كوباية زيت، ومعايا معلقتين كبار من الزبدة. زبدة دافية طبعا في درجة حرارة الغرفة، زي ما قلنا بنطلعها من التلاجة قبل ما نشتغل بيها بساعتين تقريبا. كمان معايا معلقة ونص كبيرة من الخميرة الفورية، ومعلقتين كبار من السكر. كمان معايا نص معلقة صغيرة من الملح، وبضاية كاملة بيضة دافية برضو مطلعها من التلاجة قبل ما اشتغل بيها. بحط عليها معلقة من الفانيليا. هقلبهم مع بعض البيضة مع الفانيليا زي ما احنا شايفين كده قبل ما انزلها على باقي المكونات. وبعد كده بنزل بيها في البولة بتاعتي. هسيب شوية صغيرين، شوية صغيرين قوي، عشان بعد كده هلمع بيهم وش العجينة. مش محتاجة البيضة تانية عشان لمع وش العجينة. شوية صغيرين دول هيكفوا جدا ان انا استخدمهم. هبتدي اخلط المكونات مع بعض. طبعا المكونات بتاعتي عشان كلها دافية فهيبقى سهل جدا انها تختلط ببعض. دلوقتي هحط نص كوباية من دقيق السميد. دقيق السميد هيدي ملمس حلو قوي للعجينة بتاعتي. وبعد كده معايا 3 كوبايات ونص من الدقيق، دقيق جميع الاستخدامات. كده انا نزلت بكل المكونات بتاعه وصفة النهاردة. هبتدي اخلطهم ببعض كويس. هقلب كويس بالسباتيولا الاول، الم العجينة على بعضها، وبعد كده بكمل عجن بايدي عادي جدا. هعجن كويس لغاية لما الم العجينة على بعضها، تبقى عجينة متماسكة ما فيهاش اي فراغات. طبعا هي بتاخد معايا عجن حوالي 6-7 دقايق، مش اكتر من كده، عشان تلم على بعضها. دلوقتي انا حسيت ان ملمس العجينة جامدة شوية معايا. بديها معلقة من المية الدافية اظبط بيها قوام العجينة. ده طبعا على حسب الدقيق بتاعك اللي انتي مستخدماها. ممكن تحتاجي شوية مية صغيرين، ممكن ما تحتاجيش خالص. لكن هي كوباية اللبن الدافي المفروض انها تظبط معاكي في الوصفة. دلوقتي خلاص انا لميت العجينة على بعضها، بسيبها ترتاح نص ساعة. دلوقتي ده شكل العجينة بتاعتي بعد ما ارتاحت معايا نص ساعة. شايفين حجمها تقريبا الضعف. كده العجينة بتاعتي جاهزة ان انا ابتدي استخدمها. هاخد العجينة بتاعتي دي وهقسمها ل6 اجزاء متساوية. هقطع بالقطاع، احاول اظبط القطعة انها تبقى متساوية بالظبط عشان يبقى شكلها حلو ومتناسقة لما اجي اشكلها بعد كده. ودلوقتي بعد ما قطعت العجينة هبتدي اخد كل قطعة واكورها بالشكل دوت واجهزها قدامي. هتلاقي العجينة سهلة جدا في التشكيل معاكي زي ما احنا شايفين. الاضافة بتاعه نص كوباية دقيق السميد دي هتدي ملمس حلو قوي للعجين. ما تخافيش، مش هتبقى خشنة بعد كده ومش هتبان، بس هتدي ملمس حلو وقوام حلو قوي للعجينة. هتعجبك ان شاء الله. كمان احنا عارفين دقيق السميد مفيد جدا، فاحنا بندي قيمة عالية للعجينة بتاعتي لما بزوده. ودلوقتي مجهزة قالب هرص فيه القطع بتاعتي. بغلفه كويس قوي بالزبدة، معلقة زبدة كبيرة، وابتدي اغلف بيها القالب بتاعي. وبعد كده مجهزة معايا مثلثات من الجبنة هحشي بيها القطع بتاعتي. طبعا لو حابة تستبدليها بأي نوع جبنة تاني مفيش مشكلة. هبتدي احط المكعب بتاعي واقفل عليه قطعة العجين بتاعتي كده، اقفله كويس جدا ما سيبش فيه اي فراغ. الم العجينة على بعضها واكورها تاني واظبط شكلها معايا. مهم جدا انك تقفلي قطعة العجين كويس، ميبقاش فيه اي فراغ، عشان لما العجين يدخل الفرن الجبنة ما تسيحش وتقع منه. زي ما احنا شايفين كده قفلنا قطعة العجينة. ابتدي المها واسوي شكلها واخد
كل القطع بتاعتي واعمل فيها نفس الشيء، احط فيها قطعة جبنة والمها على بعضها. طبعا زي ما قلتلك ممكن تستبدلي الجبنة المثلثات دي بأي نوع جبنة تاني انتي حباه، ممكن جبنة تشيدر، ممكن جبنة رومي، ممكن تحشيه كمان جبنة موتزاريلا لو انتي عايزة النوع الجبنة اللي بتفضليه او المتاح عندك في البيت. هبتدي احط قطع الجبنة في كرات العجين بتاعتي لغاية لما اخلصهم الست وحدات بتوعي، وبعد كده هبتدي ارصهم في القالب اللي انا مجهزاه ومغلفاه بالزبدة. هرصهم جنب بعض زي ما احنا شايفين كده. بعد كده بسيب العجينة ترتاح 10 دقايق. دلوقتي بعد ما سبت العجينة 10 دقايق بالظبط ترتاح، هبتدي اخدها واغلفها او ادهن السطح بتاعها بالبيض اللي انا سايباه. زي ما احنا شايفين كده بغلف الكرات بتاعتي كويس بالبيض ده، طبعا هيدي لمعة حلوة قوي ولون ذهبي للعجين، كمان هيخلي سهل لما ارش زي ما احنا هنشوف دلوقتي. مجهزة سمسم وحبة البركة هرشهم على وش الكرات بتاعتي، هيخليهم يمسكوا في العجين ما يقعوش. طبعا انا في الوقت دوت مجهزة الفرن بتاعي على درجة حرارة 180. العجين هيدخل فيه بيقعد تقريبا 25 دقيقة. هرشه زي ما احنا شايفين كده الوحدات بتاعتي سمسم وحبة البركة. طبعا دي بذور بتدي قيمة غذائية برضو عالية للعجينة بتاعتي. لو انت حابة تستغني عنهم مفيش مشكلة، بس بيدوا شكل حلو وبيدوا قيمة للوصفة. هدخلها دلوقتي الفرن زي ما قلنا على درجة حرارة 180 لمدة 25 دقيقة. وده شكل القالب بتاع البريوش بتاعي بعد ما طلع من الفرن. لونه ذهبي مستوي وحلو قوي وهاشش، ناجح جدا وعجينة ناجحة جدا، وزي ما احنا شايفين شكلها حلو قوي. زي ما قلنا تنفع في فطار، تنفع في عشاء، كل واحد ممكن ياخد قطعة منها مع كوباية لبن او كوباية شاي، هتبقى وجبة حلوة قوي وشكلها حلو يفتح النفس والتغيير. عجينة هشة وطرية وطعمها لذيذ جدا طبعا، وقيمتها الغذائية عالية عشان فيها اللبن والزبدة والبيض والبذور كمان اللي استخدمتها على سطح البريوش بتاعي. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، والف هنا وشفا ليكم ولحبايبكم.